بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين تشيرات غاية؟ الحمد لله اللي راكم بخير، حنايا رانا بخير والحمد لله. ضيفة راهي حدايا تبلغ لكم السلام وتقول لكم صحة صيامكم، صحة فطوركم، وصحة رمضانكم. سلام تشيرات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ راكم غاية؟ الحمد لله اللي راكم بخير، حنا تاني الحمد لله رانا بخير. تشيرت صحة فطوركم، تشيرت صحة رمضانكم. سل عليكم الخير تشيرت. نقولوا les abonnés تاعنا اللي دخلوا جدد، مرحبا بكم في القناة، قناتنا وتشيرات خواتاتكم والكوزينه كوزينتكم. ايوا. ال commentaires تاعكم شابين، يعطيكم الصحة. شابين، يعطيهم كيما الله الصحة. يفرحكم. الله يفرحهم كما فرحونا. أيوة. ووحده ماشي قلتي لي اي مريضه قالت لنا طلبوا لي واه قالت لنا طلبوا لي بالشفاء. بالشفاء، ربي يشفيها ان شاء الله يا ربي. والله نسيت اسمها تشيرات، تسمحوا لي. المهم هي راهي عارفه روحها، كيما نقول لك كاع اللي مريض ربي يشافيه ان شاء الله. نقولوا له الله يشافيك ويعافيك ويجعلك في هذه العشرة أنا في الزوجة. واه، صحيح، العشر الأواخر. والعشر الأواخر أي والله. نقول لك إن شاء الله أيام العيد تكوني هكا واقفة وتنقزي. ان شاء الله في الوردة ان شاء الله. إن شاء الله يا ربي. وكان اللي عنده هو مريض ولا اللي من العائلة تاعو الله يشافي الأخت اللي قالت لنا ما راهي مريضة، الله يشافيها ويعافيها. قالت لنا انا راني قايمة بها. اي والله. والغليزانيه قالت لنا الاب تاعها الاب تاعها كان مريض، نظن كان مريض، اللي راه كان شافي مريض. كيما راه قلت. الحمد لله نظن. اي والله تحية كاع les abonnés تاعنا وحده وحده، واللي كيما نقول لك خاصته حاجة الله يكملها لها ان شاء الله في هذا امين يا الشهر. رب ان شاء الله. دائما كما يقول لك تفاءلوا خيرا تجدوه ان شاء الله باذن الله. تشيرات انا شفتو القدرة والكسكاس، ما هي طعام ما والو، زوج في واحد. معناها تشيرات في هذا اليوم انا ندير لكم فيديو خصيص الحلويات، وروحوا للخيمه مع اصحاب حلويات باش تتفرجوا ولا تشاهدوا المشتريات تاع ششرينه. ششرينه باش نديروا كاطو مع بعض ان شاء الله. إن شاء الله. ما نقول لكمش غدوه sûr محسوب. ممكن ما غد، خاطرش غدوه جاتني بكري وعندي صوالح تاني، سمحوا لي صح، تشيرات إن شاء الله. نحوس ناخروا شوية باش نقربوا ما للعيد. ماكش معولة تبدا غدوه ان شاء الله. لا غدوه ما نقعدوا، مانيش قاعدين. ان شاء الله. عندنا صوالح نخدموهم، سمحوا لنا حتى غدوه 3 ل 4 ممكن الى ماشي الخميس والعلم وليل. لا بعد الخميس او تشيرات وين تو قالوا لك اعطينا فكرة، وانا وراني متقلقه وين تنديروا الكاطو. شتي راهي جاية معاكم اخ، انا راني في الدار هنا انا وياه ومانيش عارفه باللي راكم دايرة حلف معاكم وانتم دايرين حلف معاهم. معليش. صحابات. لا نديروا ان شاء الله خواتاتنا كيما نقول لك صحابات او في طوع التشيرات يدوا فكرة. وانا تاني في طوع نوجد عيطه صوالح. ما درتش، هذاك الكاوكاو مازال ما طحناش. حمصناه تشيرات ولا ما 50 وتشيرات بصح والله مازال ما طحنتوش. ما قعدتش تشيرات والله ما قعد بن الاخر، هي ما قعدت وانا ما قعدت. المهم حنايا ممكن الاربعاء ان شاء الله نبداو ان شاء مع الله بعض ان بربي شاء لا الله. ربي يطول شتا العمر. وجدوا، حنا نبداو معكم، surtout وحده قالت لنا ديروا لنا حاجة بسيطة. وانا ما نعرفش ندير الكاطو والله ندير لهم غير بوسلك وصاي. السنة ديري الكاطو شباب وياكلوه ويفرحوا به ويقولوا ماما دارت كاطو، وحده ما دارتش في ال quartier. في ال quartier اللي la cité، ممكن تقولي شنو هو ال quartier؟ ال quartier ولا cité. معنا الشارع. الحومه. الحومه. زيدي نقولوا الحومه. الحومه. هيا تحية لاخواتاتنا. نقول لكم انا درت زوج في واحد، درت المعقوده وراميه الحريره من تحت. المعقوده قطعت البطاطا ونقاتها وقطعتها ودرتها تفور فوق الحريره، والله جات روعه تشيلت. صار لها كيما الطعام هذاك ولا العيش اللي فور فوق فوق المرقه. فوق المرقه، وجا كيما نقول لك، جات top du top. هنايا تشوفوا التشكيلة، راني صورت تشيرات هنا. تشيرات كيما من فورتهاش درت داخل، كان لي اول مرة تدخل، الحلويات، درت قطعت بصل، قطعت قصبر، درت ملح، درت حرور، درت راس الحانوت، درت كركم وفلفله حمراء حلوة وحاره وزيت حارة ايوا، ودرت حبه بيض. ركزوا على زادت حارة تشيرت. بتجي حارة. ودرت حبه بيض وشتها محسب على حسب شي خطرات تبان لك بلي جارية تشيرت، صار لك كيما الفرينة. تبان لك بلي جارية بصح هي بمرور الوقت، كسموها، تجمد. درت غير حبه بيض برك تشيرت. ومن الاحسن تكون بطاطا حمراء وتكون بطاطا نوعية مليحة. تجربها في القلي تحس بلي الا مليحة ولا لا، لا لا مليحة. بنينه ولا لا. ديك البطاطا الحمراء اللي فيها السكر، كاين بطاطا تجيك اللي حلوة مي تقليها تحمر بالخف، هذيك. évitez ها. évitez ها، بديلي معقودة منها. واه. معناها البطاطا هذيك اللي تجي مليحة، اقلي منها هكا حبه ولا سيه وردينا الخبر. وحنا تشيرات المعقوده ما خلوهاش تبرد، كنت تبرد لنا ما تنجحناش. انا تقلقني على بالك من تبرد. نبغيها حامية هكا كي تفور. نخدمها. تم تخدمها، تمرسها، دير les épices، وراكم تشوفوا التشكيل تاعها. وتشيرات اللي عندهم ازواجهم كيما نقول لك يشرطوا بزاف، دير له الحار هذاك وين يزيد يولي كل سيمانه يقول لها ديري لنا معقودة حارة، معقودة. معقودة اصلا تولمها الحار، تجي حارة. تجي بنينه بالحروريه، ماشي الحر اللاذع، هذاك الحرورية اللي تعطيه بنه للاكل تاعك. واه. هيا تشيرات انايا درت الحبة الاولى، شو تقول خبزه تاع مطلوعه. واه، مطلوعه. واه، مطلوعه. كاينه وحده اسمها مطلوعه، لا في من ظن كانوا يديروا لهم مطلوعه، لا. يا والله ماني حسيته. نظن انا سمعت. والله ماني، انا سمعتها دي مطلوعه، انا قلتها واني بصح والله ماني حاسيتها. هيا ديرها خبيزات كيما هكا تشيرات. اليوم تشيرات فطور حريره ومعقوده والاخرى وشلاطة. نقصنا الله يقوي ال maximum الخير. تشيرات. الله يقوي الخير ان شاء الله ويجعل البركة آمين. في ماكلتنا. ça y est، deuxième plat هذاك ça y est نقلعوه. واه. الا كان ممكن 27 الواحد يدير هذاك الحلو ولا ça y est. للفال. للفال أي. ولي تكون عائلة. ممكن ماشي إيه، محسوب. ممكن ماشي كيما نقول لك هي فرض ولا سنة ولا، احنا غير باش نفولو ça y est. واه. ماشي الواحد كيما نقول لك obligé ديري. وكاين اللي تقول لك البرقوق بالك غالي ولا زبيب، كاين الفواكه قادرة باش تشري حبه حبه وهي دارت. واه. تفاح. و même ايه. même الزبيب قادرة باش تشري 10,000 وهي دارت طبق. الساعة مين هودنا على بالك شت تفرجل في بالي بين نقول لك نروح نسقسي شحال السومه ونسيت، والله لا حتى دروك ما تفكرت امني. شتي. والله لا حتى دروك من قالت لي الفواكه تفكرت، بغيت نقول لك روح تشوف نسقسيه الاخر الصفرجل شحال. الصفرجل يجي شباب. يجي شباب. هي الزبيب هو اللي يجي مع كاع الفواكه. واه. الزبيب يعطيه بنه مع المازهر مع تشيرات. فكرتوني المازهر، والله نسيت، وانا على اني باغي عندي صوالح ثاني ناقصيني في الصباح تاع الكاطو، من المازهر ما شريناش. واه. سينا. مالي تولي غدوه ان شاء الله تروح تشري. غدوه ما نهوتش، غدوه عندي صوالح كما قلت لك. ايه صح، باش عندي. ممكن نديرو حاجة ما فيهاش حاجة تاع مازهر، ماشي نديرو صابلي ولا حاجة هكا إيه، إن شاء بسيط الله برك. للتشيرات كيما عيطه لي. حنا essentiel حنا كي نديروه التشيرات نطلعوه لهم. اكيد. هيا ومن بعد قلت لكم التشيرات كي تفرجوا الفيديو هنايا غير يجيكم الاخر الاشعار ولا الاشارة باللي دخل الفيديو، روحوا شوفوا المشتريات تاعنا. واه. وديروا لنا commentaire شباب. كيما يقول لك ربي يستركم ان شاء الله. امين يا رب جماعين. ربي ينولكم كاع الحاجة اللي راهي في بالكم. امين يا رب جماعين. سمو تلاميذ البكالوريا. قلتي لي البارح واحد جا صدق الماء وكاتبه فيها جابتها ادعوا لي نجيبوا الباك. واه هيا كاع اللي راح يجوز الباك ولا يفوت الباك ولا ال BEM ولا sixième، نقول لهم ان شاء الله تنجحوا. واه ومليحه الصدقة تاع الماء كسمو كي نقولوا سقي الماء. واه كاش كاع كيما الصدقة تاع الماء. واه كيما نقول لك ربي يستجب. الماء هو في القرآن، والماء هو اللي كل شيء يحيا منه، الإنسان والنبات، الأرض، حتى الأرض كل مشي بلا نبات عليه، كل مشي ربي سبحانه يرويها من الماء تحسوها بلي مشلقة، مفزرة، مش عارف كاع كي تتبان، بصح كي تطيح عليها انه تبان مليحة. بلا النبات عليك. ايوا. هذه هي الفطور تاعنا تشيرات. ثاني الخبز، شريت خبز هنايا تشيرات تاع خبز. قال لي خويا علاش شريتي الخبز؟ ما يبغيش تشيرات، يقول انا نشري. قلت له والله لا شريت على جالك، انا المطلوع عندي صابح. ناكلوه normal، بصح هو يقولنا انا ما ناكلش الصابح، بصح ياكل ويخلط، بصح essentiel لازم الاساسي يكون جديد، تكون حاجة جديدة. هو ياكل المطلوع الصابح، بصح اللي يبغي يكون حاجة جديدة، خبز جديد. هيا شرينا خبزه تاع خبز مع المشتريات تاعنا، جينا وهذا هو فطورنا تشيرات، بسيط اكثر من البساطة. هذا هو فطورنا تشيرات. نقول لكم صحة فطوركم، صحة صيامكم، صحة رمضانكم، تقبل منا ومنكم صالح الاعمال. نتلاقاو في فيديو واحد اخر. اللهم صل وسلم على سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بصحتكم تشيرت، تبقاو على خير، غدوه ان شاء الله لك.